هاي، عسلامة. شو حوالك؟ شو؟ Ça va، لاباس عليك؟ لاباس. غريبة الحكاية. شنو الغريبة؟ تاع بيناتنا اي. حيط. Exactement، تشم في ريحتي، يقولوا لي ديما اللي ريحتي فايحة. عاي باهي. نشم. هاي باهي، ça va، لاباس عليك؟ انت قاعد تشم تو؟ فاش نشم؟ في ريحتي. الحقيقة لا، وانتي قولي الحقيقة تراه. اني الحقيقة لا. Ça va، لاباس Sinon، عليك؟ الحمد لله. مش تعمل في الدنيا؟ نعمل برشا عمايل، نعمل في كلنا عمايل. نعمل في برشا عمايل. قد الدنيا. نقرا وشوية شوية خدمة. شنو تقرا؟ عملت langue و tourisme و langue. ما زلت قاعدة نقرا. En fait نحكي des langues انا ونخدم حاجة في social media، من بعد نقول لك عليه شنو. اه باهي، active برشا يعني في ال social media هكا. وانتي؟ باهي. مش بعد برشا على بعضنا. باهي. انا نخدم في ال domaine artistique الاكثرية، généralement بالليل en tout cas. D'accord. باهي. شنو برجك؟ طلع، guess. نجمش نطلع، مازلنا كي حكينا. برج جريء، ما عنديش حشمه، ما عندي، عندي حشمه في حاجات اما جريئه، يعني يقولوا علينا اللي يخافوا منا، اما احنا alors là ياسر طيبين. Gémeaux؟ عرفت؟ لا، عقرب، scorpion. انت؟ ايه، البرج الاخر اللي يخافوا منه. الاسد؟ لا، Gémeaux. ايوه. الجوزاء. اهلا وسهلا. اما عندي وجه بركة الحقيقة والله. تمن بيهم انت الابراج؟ ما نمنش بشنو باش يصير لك وكل حاجة هذوكم. خاطر هذاك après tout مكتوب وكل شيء، donc غيبيات هذوكم لا، اما نمن النهار اللي تولدت فيه انت، donc حسب l'emplacement نتاع les planètes وكل شيء لازم تتاثر على ال caractère نتاعك وكل شيء، اما ديما يقعد ال vécu نتاع العبد وال souvenir نتاعو وشنو عاش في حياته وكل شيء، هذاك الاهم bien sûr. Donc هذاك facteur من les facteurs. اني راكيك ما عاش. معاك، OK، d'accord، باهي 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 ال pensiero نتاعك. مازلت تحس فيها bizarre الحكاية ولا؟ الحقيقة أنا كل شيء نعيش فيه في حياتي bizarre، donc الحاجة هذه ماهيش تأثر فيا برشا برشا، عرفت؟ واللي يهمني ال personnalité نتاعك، ال personnage نتاعك. Jusqu'à توا ça va، معناتها جوك باهي. الحمد لله. نتاعنا معناتها مانيش برشا هكا متوترة. امورنا واضحه. انت والله الحقيقة ظاهره محلاك من الاول. ميرسي. وربي يستر.